So as we mentioned, مش عايزين النور ده؟ لا هنا مفيش. خلاص اقفل. سعيد كده شايف؟ Okay. So as we mentioned, the 6 singular bones, frontal, occipital, and on the base we have isthmoid, sphenoid bone. We have an important bone forming most of the posterior part of the nasal septum, which is named vomer. The sixth or the last one is the mandible. The remaining are 16. So actually they are 8 bird bones. That's right? Similar, for example, like parietal, and then temporal, and then zygomatic, and then maxillary, nasal, and so on and so on. That's right? So now we will give some points. Skull equals what plus what? This part, that's right, plus this. So it equals movable part, which is mandible, plus fixed part, which is a cranium. Another equation, we have this line is cutting. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. We have this oblique line which divides the skull into 2 parts, as we see. So it equals below this line face skeleton or facial skeleton. What is the remaining above? Bone cavity containing the brain box. This is expressed as calvaria. That's right, calvaria, C-A-L-V-R-I-A, calvaria. That's right. So now we will start by normi or views of the skull. How many normi we have? 6. We have top view named verticalis, and then we have occipitalis, we have frontalis, we have lateralis, and we have number 5, number 6 as regard base. From outside it is named norma bisalis externa. From the inside it is named norma bisalis interna. That's right? I will start now by the norma verticalis. هقفل معاك ان شاء الله لو ربنا ييسر كده 2 نورما، وبعد كده ايه الدكتور عادل يجي يكمل لكم ايه النورما الثالثه. That's right؟ عشان هتخرج ناحيه الفارماسي مباشره. That's right؟ So نورما فيرتيكاليس. عشان اسهل عليك المأموريه، حد محتاج بيور انجلش هنا؟ That's right؟ عربي لا فرانكو عربي انا عشان بس في كلمات كده لا بالك. لما اجي اقول ان انا خلصت الدرس بتاع النهارده وذاكرته عشان ابدا ان انا اتفسح وكده ايه، انت تقول ان انا خلصت التوبيك ده لما تقفل 4 نقاط زي ما قلت لك في المحاضره. ان انا لما ابص على منظر نمبر 1 اتعرف على الشيرنج بونز، نمبر 2 اتعرف على اللاينز اوف ميتنج اللي احنا بنسميها سوتشرز، اتعرف على البوينتس اوف ميتنج اوف ذي سوتشرز. ذاتس رايت، بيتقابلوا فين؟ ثم اخر حاجه السبيشال فيتشر اللي موجوده في كل بون. ذاتس رايت. يلا نبدا باول بوينت اللي هو البونز شيرنج ان ذيس اريا. 1 فرونتال، واحده ورا occipital, and in between we have bird bone which is the parietal bone. انقل على البوينت اللي بعديها. What about the name of the articulating sutures؟ زي ما اتفقنا يا جماعه ان الجوينتس اللي موجوده في جسمنا حاجه من 3، يا فايبرس وديت فيكس طيب ما فيهاش حركه، يا اما تكون كارتلاجنس وديت فيها مودريت ديجري اوف موفمنتس، يا اما النوع الثالث اللي هو ساينوفيال اللي هو بيتمتع ب وايد رينج اوف موفمنت. ذاتس رايت. لذلك اكثر نوع منتشر في جسمك ساينوفيال، خلقنا لنتحرك خلاص كده ونسعى في الارض. ذاتس رايت. تعالوا نقول انواع الجوينتس اللي موجوده في السكال ال 22 دول كبونز ارتكليتنج مع بعض كلها من اي نوع؟ الاولاني اللي هو الفايبرس سوتشرز. ذاتس رايت اكسبت عظمه واحده فقط اللي هو ايه يا جماعه؟ التي ام جي، التمبرو مانديبولار جوينت الساينوفيال تايب. يلا مع بعض ناخد السوتشرز. ادي واحد اهو بيفصل او بيوصل الاثنين برايتال بونز مع بعض. يلا يا صادق قول اسمه. ساجيتال.
اربط الاثنين بارايتال قدام مع الفرونتال يبقى اسمه كورونال، اربطهم ورا مع الاوكسيبيتال واسميه لامدويد سوتشر، فايبرس سوتشرز. البوينت رقم 3 الميتنج بوينتس. وات از ذا ميتنج بوينتس بين ذا سوتشرز؟ حاجه من اثنين. لو كان كبير بنسمي هذا المكان بريجما، ذاتس رايت، ورا بنسميها لامدا. على كل جنب يا جماعه بتلاقي الكورنرز بتاعت البرايتال بون بتتقابل مع تمبرال او جروب اوف بونز، قدام بتقابل كمان مع 3 ويعملوا مع بعض منطقه بنسميها تيريون، بدا بحرف البي ولكنه سايلنت. انما فوق مستوى الماستود بروسيس بيتقال عليها استيريون. ذاتس رايت. انما لو هذا الطفل خلاص كده لسه مولود، بتلاقي الاماكن اللي انا قلت اساميها دي بتبقى عباره عن اماكن رخوه طريه سوفت، وبنديها مسمى جديد فونتانيلز. هاو ميني فونتانيلز وي هاف؟ ادي واحده اهي، انتيريور ميديال فونتانيل، بوستيريور ميديال فونتانيل، وأون ايزر سايد هتلاقي فيه 2 انترولاترال في مكان التيريور وبوسترولاترال في مكان الاستيريور. ايه فائدتها هذه الفونتانيل؟ وجت فكرتها ازاي يا حسام؟ ان هذه البونز اللي هي المبططه دي كان في الاصل عباره عن سوفت ممبرين ميزنكايمال تيشو، وظهر في المنتصف بتاعه زي سنتر للتمعظم اللي هو البرايمري سنتر اوف اوسيفيكيشن، وبدات تنتشر منه عمليه الاوسيفيكيشن وتتحول من سوفت تيشو الى هارد تيشو. ويلكم. ذاتس رايت. طبعا بنتولد وما تكونش لسه كلها حصل لها هاردنس، فتتبقى مين هنا يا جماعه؟ الكورنرز، ودي اللي بنسميها فونتانيلز. ذاتس رايت. وعليكم الصلاه والبركات. نيجي بقى نحس كده دماغ الطفل الصغير تلاقي الاماكن كل دي واضحه قدامك، انما بنهايه الشهر الثالث تلاقي الاثنين اللي على الجناب اختفوا. يبقى حافظنا هذا الرقم، كومبليت اوسيفيكيشن لللاترال فونتانيلز باي ذا اند اوف السيردمنتس. ذاتس رايت. اضربه في 2 يبقى البوستيريور ميديال فونتانيل قفلت بنهايه الشهر السادس. اضرب 3 في 6 يبقى دي 18، يبقى بنهايه الشهر ال 18 يعني كام سنه؟ سنه ونص. اختفت تماما مين؟ الانتيريور ميديال فونتانيل. وصلت يا شباب؟ اهميه الفونتانيل قلناها كتير في المحاضرات. اول حاجه هي والسوتشرز بتبقى مفتوحه، ليه؟ عشان لما نيجي اثناء عمليه الولاده اللي هو اصعب نوع من انواع الولاده، يا ترى من تحت ولا من فوق؟ من تحت. ده من فوق ده مفيش حاجه خالص، تك تك تفتح حبحب وبتطلع على طول، صح كده؟ مش مشكله. انما الاصعب هو الفاجينال ديليفري للاثنين، للبيبي وللمصر. اختبار رائع. تعالى بقى كده نشوف، عايزين نقلل حجم الاسكال. اذا وجود هذه الفونتانيل والسوفت والاوبن سوتشرز بيسمح بالاوفرلاب للديفرنت بونز فورمينج ذا سكال كاب اوفر اتش اذر. بيسموا هذه العمليه الاوفر رايدنج اوف بونز، او مسمى زي ما قلت لك في المحاضره مولدنج اوف ذا سكال. ذاتس رايت. لذلك بتلاقي بعد الولاده مباشره دماغ الجنين كده عامله زي التور، عامله زي ايه؟ برج ايفل، ولكن بترجع تاني لوضعيتها وترجع البونز لوضعيتها الايه المظبوطه فيو دايز افتر. ايه تاني؟ الله، كل ما كانت السوتشر دي مفتوحه والفونتانيل سوفت تدي فرصه للبرين جروس يا عم حسام. ليه بقى؟ اسرع فتره البرين بينمو فيها هو اول 2 سنين من العمر. لو السكال ديت قافله تماما، الراجل ده يحصل له ايه؟ تخلف عقلي، منتال ريتارديشن. يبقى البرين كويس ومفيش كروموزومات وحشه ولا حاجه وكل شيء تمام، بس السكال هي اللي قافله عليه. بيسموا هذا المرض ايه؟ كرينيوستينوزيس او كرينيوسينستوزيس. ذاتس رايت. بمنتهى البساطه الدكتور او الام لو اكتشفوه يفتحوا بس الايه؟ السوتشرز، والطفل ده وانا شفت حاجات زي كده كتير بيفتح السوتشرز والسكال تنمو وبالتالي البرين يحصل له جروس طبيعي. اذر فاليوز، لو لقيت كدكتور بيدياتريسن خلي كده راجل تخصص اطفال ولقيت السكال دي بتاعت الطفل ديت عاليه قوي، معنى كده ان في ايه؟ في ضغط عالي ايه؟ جوه. اذا وي كان دايجنوز سم ديزيزز مجرد ان انا اشوف حاجه زي كده اللي هو انكريز انترا كرينيال بريشر
والعكس لو لقيتها هبطانه لتحت، الراجل ده يبقى عنده ايه؟ او الطفل ده عنده جفاف اللي بنسميها ديهايدريشن. الله، انما لو الطفل ده عدى عليه مثلا عمر سنتين او سنتين ونص ولقيت الفونتانيل ديت لسه طريه، يبقى الراجل ده عنده ايه؟ مش راجل ولا حاجه، ده طفل. في مشكله في الاوسيفيكيشن، يبقى ان الكالسيوم قليل، يعني بيسموا المرض ده ايه؟ لين العظام اللي هو ريكتس. delayed closure of the fontanelle فوق الاكسبكتد ديت ايكوالز ايه؟ ريكتس اللي هو لين العظام. بس رايت مشكله الفيتامين دي 3. اخر بوينت يا شباب اللي هو في سبيشال فيتشرز، ودولت حاجه من اتنين. في منتصف البرايتال بون مكان البرايمري سنتر تلاقي حته عاليه قوي كده عامله زي القرون، بيسموها ايه يا شباب؟ برايتال امينس. كلنا نحس على بعض ايه نفسنا بطلت. اخر حاجه احتماليه تبقى موجوده او مش موجوده. اتفقنا؟ برافو عليك. لما اقول موجود او مش موجود اذا ده خرم عبيط خلاص كده ينفذ حاجه. لو موجود اهلا وسهلا، مش موجود في غيره كتير خلاص كده. ليه بقى يا عبد العزيز؟ ان جوه هنا الكرينيال كافيتي فيه ساينسز، جيوب وريديه كبيره. اتفقنا معنى كلمه ساينس؟ يعني فين واسع جداره رقيق ملوش صمامات. ذاتس رايت. مدفون جوه الديورا ويتقال عليه ديورال فينس ساينسز. وفي نفس الوقت يا جماعه في انسجه مغطيه الاسكال بتاعتك. مين النسيج ده؟ فروه الراس. عارف فروه الراس اسمها ايه؟ سكال. اتاري في فينز بتخترق اخرام معينه موجوده في الاسكال. شايفين الاخرام كتير ازاي؟ وتوصل ما هو بالداخل ما هو بالخارج. وهذه الفينز لا تحتوي على صمامات. فالفلس سمول شورت فينز كونكت انترا with extra cranial veins. ايه الفكره؟ عشان لو زاد الضغط ولا حاجه في الدم اللي جوه تسرب شويه بره تعمل ايكواليزيشن للبريشر. ولكن لها عيب، ان لو في صديد او التهاب ميكروبي في الخارج وانت عالجته بطريقه سيئه يعني ضغطت عليه هيرتجع ويعمل جوه التهاب صديدي ويؤدي الى سيبتيك فينس ساينس ثرومبوسس، تجلط دم مسبب بالميكروب. That's right. وبالتالي هذه الفينز بيسموها emissory فينز. هتقروها كده في الكتاب SSARY. في ناس يقولوا عليها emissory، لا هي اسمها emissory فينز. That's right. وبالتالي هذا الفورامين اهو موجود في الموديل ده. فورامين صغير اهوت يا جماعه موجود فين؟ في البرايتال بون على جناب الساجيتال سوتشر، ولكنه على بعد 4 سم من اللمده. اسمه برايتال ايميشري فورامين. احيانا في بعض الاسكالات الحقيقيه خلاص كده اللي دي موديلز تلاقيه في ناحيه ومش موجود في الناحيه. مراجعه للنورما فيرتيكاليز انهاري. نمبر 1 شيرنج بونز فرونت اوكسيبيت برايت سوتشرز كورونا لامدويد ساجيتال. ميتنج في الكبار بريجما لامدا تيريون استيريون. ميتنج ولكن في الصغيرين انتيريور ميديال فونتانيل بوستيرو ميديال فونتانيل انترولاترال بوسترولاترال اللي على الجناب بنهايه الشهر الثالث، الخلفيه بنهايه الشهر السادس، الاماميه في نهايه السنه ونص الاولى او 18 شهر. هو نفس الايه؟ المقياس. وعرفنا الاهميه بتاعتها. اخر حاجه الفيتشرز في منتصف البرايتال امينس وقرب الساجيتال يا موجود يا مش موجود برايتال ايميشري فورامين. نورما اوكسيبتاليس. اظن بقى السيستم سهل. يلا اول بوينت شيرنج بونز اوكسيبتاليس. يبقى مين اهم بون يا يزيد؟ اوكسيبتال بون. ذاتس رايت. ايه الخرم اللي موجود فيها؟ اكبر خرم في السكال. ماجنم بيعدي وينفذ 10 حاجات. طبعا بالتدرج كده هتعرفوها ان شاء الله. فيها نيرفس وفيها باسكولار وفيها فايبرس تيشو او ميمبرينز يعني. انما اهم نيرفس تيشو ماشي فيها هو برين ستيم. اخر حته في البرين ستيم اسمها ميدالا اوبلونجاتا. هي دي تحت مستوى السكال تقلب ويتقال اسمها سباينال. ذاتس رايت. يبقى الكونتينيوتي ما بين الاثنين
تحت مستوى الفورامين ماجنم، يعني مستوى الاطلس اللي هي الفيرست سيرفايكال فيرتبرا. تعالوا بقى كده نشوف اذر بونز ممكن اشوفها في النورما اوكسيبيتاليز. يحيى بيقول لي انا شايف نهايات البرايتا. يحيى كمان بيشوف لي ان الخلفيه بتاعت التمبرال اللي اسمها ماستويد بروسيس. يبقى الشيرنج بونز 1 مين اند 2 شيرنج باي سمول بارتس زي البرايتلز والماستويد. ذاتس رايت. اخر حاجه يا جماعه او ثاني حاجه هو اللاينز او السوتشرز. ايه اهم سوتشر موجود؟ لامدويد. هاويفر ان في 2 سوتشرز صغيرين كمان موجودين اللي هو التقاء الماستويد مره مع الاوكسيبيتال ومره مع البرايتال. ادي مره مع الاوكسيبيتال شايفينه اهو. يبقى بيتقال عليه اوكسيبيتو ماستويد. ومره الثانيه التقاء مع البرايتال بون يبقى اسمه ايه؟ بارايتو ماستويد. ميتنج بوينتس في الكبار. الله، طب ما انت قلتها من شويه يا دكتور عبد الحميد اهو. ده كان اسمه ايه؟ استيريو. اكسلنت. امال ده كان اسمه ايه؟ لامدا. والميتنج بوينتس في الصغيرين كان اسمها ايه يا شباب؟ فونتانيلز. حفظنا الفونتانيلز. اخر حاجه الفيتشرز. الفيتشرز اللي موجوده خاصه بالاوكسيبيتال بون. في منتصف الاوكسيبيتال بون هتلاقي ان في حته اكثر بروزا ولوكالايزد وينزل منها زي جدار بارز عالي وعليكم السلام وبركاته لحد ما يصل لمين؟ للفورامين ماجنم اوت. كلاهما موجود في الاوكسيبيتال من بره. يبقى اسمهم ايه؟ اكسترنال اوكسيبيتال. لقيته زي النقطه وعالي يبقى اسمها بروتيوبرنس. خطي يبقى اسمه كريست. نقولهم بقى يا عبد الرحمن. اكسترنال اوكسيبيتال بروتيوبرنس، اكسترنال اوكسيبيتال كريست. نلاحظ بقى ان في زي 3 خطوط. هذه ال3 خطوط منهم 2 بيطلعوا من البروتيوبرنس، واحد راح في اتجاه الماستويد يعني ماشي هوريزونتال، انما اللي فوقيه راح في اتجاه البرايتال ومالوش نهايه. زيهم برضو الناحيه الثانيه هم يا شباب. الثالث بتاعنا على كل ناحيه بيطلع من منتصف الكريست ويمشي مباشره في اتجاه الماستويد يعني برضو ماشي هوريزونتال. هذه ال3 خطوط اسمها نيوكال لاينز. واللي اسمها نيوكال لاينز. عارفين معنى كلمه نيوكي يعني ايه؟ نيوكي يعني الباك اوف ذا نيك اللي بالبلدي كده بيسموه القفا. خلاص كده الخلفيه دي فيها عضلات كتيره فبتبقى ايه؟ هذه اللاينز بتخدم على هذه الانستراكشنز. ذاتس رايت. تعالوا بقى كده نديها اسامي. ادي واحد اهو فقاموا مسمينه هايست نيوكال لاين ثم سوبيريور نيوكال لاين واخر حاجه بنسميها انفيريور نيوكال لاين. هايست ثم سوبيريور والاخير بنسميه انفيريور نيوكال لاينز. اخر فيتشر هنشوفها في هذه النورمه هو عباره عن خرم يا موجود يا مش موجود. بهاء يعني اقصد ايه بقى؟ ايه اللي موجود او مش موجود؟ ايميشري فورامين. ذاتس رايت. وهذا الايميشري فورامين الاقيه قرب التقاء الاوكسيبيتال مع الماستويد. فاكرين اسم السوتشر ايه؟ اسمه اوكسيبيتو ماستويد سوتشر. وساعات تلاقيهم اكتر من خرم. الناس اللي هتركز معايا اهوت هتلاقي فيه حتت كده اهوت صغيره هدورها بالعلامه دي. ادي 2 اهمت وهنا 1 اهوت. نقول اسمه بقى اوكسيبيتو ماستويد سوتشر. عنده هتلاقي فيه 1 أو أكتر من 1 من الفورامينا ويتقال اسمها ماستويد ايميشري فورامينا. ايه فايدتها تاني؟ بتوصل ايه؟ ايميشري فين؟ ما بين ايه وايه؟ ما بين واحد من الديورال فينا الساينسز اللي مدفونه جوه مع الفينز اوف ذا سكالب. خلف مين؟ خلف الاوريكل. لان السكالب متقسم على جزئيتين. ما هو ما موجود امام الاوريكل والثاني بيتقال عليها بيهايند ذا اوريكل. ذاتس رايت. مراجعه على النورما اوكسيبيتاليز ان هاي. شيرنج بونز اوكسيبيتال part of parietal and mastoid. Sutures lambdoid parieto mastoid occipito mastoid suture. Meeting points
ايزر لامدا استيل اور فونتانيل اللي هي البوستيروميديان والبوسترولاترال فونتانيل. فيتشرز external occipital protuberance and crest. 3 nucleus. Highest, superior, inferior. Lastly, this is emissory foramen. باسم الماستويد فيتقال عليها ماستويد emissory foramen. That's right. تاخدوا ريست شويه وبعد كده تبداوا ايه؟ النورما ديزاجز. كان المفروض تاخدوا النورما فرونتاليس ولكن حصل فيه تعديل كده بالنسبه لللاب ان احنا نقول لكم النهارده البيز اوف ذا سكار فورمالز. استفادوا دلوقتي ده وبصوا على الاثنين نورمال ديل وراجعوا مع بعض.